تحت شعار مبادرات دون توقف التي أطلقتها قيادية الاتحاد العام للمجتمع المدني السيدة زديرة صافية، تتواصل المبادرات المختلفة. مبادرات تكريم أبطال الجزائر تحط رحالها ببلدية صفصاف الوسرى وبلدية بئر العاتر لتكريم المجاهد البطل السامي لجيش التحرير الوطني المجاهد بشير هيبي، والمجاهد البطل الحاج سعود القادري تحت إشراف رئيس المكتب البلدي للاتحاد العام للمجتمع المدني الجزائري لبلدية صفصاف الوسرى. فالمجد والخلود لشهدائنا الأبرار، ودامت الجزائر حرة أبية. قناة الجزائرية نيوز لتنقل لكم الواقع إلى المواقع. تغطيات الإعلامية زديرة صفية وتصوير بن عرفة صبرنا. الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. متواجدون اليوم في بلدية صفصاف الوسرى تحت إشراف المكتب البلدي لبلدية صفصاف الوسرى للاتحاد العام للمجتمع المدني. سيتم اليوم تكريم المجاهدين أبطال الجزائر، أسود الجزائر، تاريخنا، أمجادنا، ثورتنا. السيد المجاهد البطل الضابط السامي في جيش التحرير الوطني الغني عن التعريف بشير هيبي. وأيضا سيتم تكريم المجاهد البطل الحاج قادري سعود الغني عن التعريف. تشرفنا بوجودنا اليوم معكم، أنتم أبطالنا، أنتم مجدنا، أنتم تاريخنا. جزاكم الله عن الجزائر وعنا كل خير. سنترككم من خلال هذا الروبورتاج لمتابعة المزيد من هذه التكريمات ومن الكلمات الطيبة التي سيشرفنا السادة المجاهدين ببوحها. والحمد لله رب العالمين. شكرا على كل حال على حضور. ماذا استقبلتون أو جئتوا باش تاخذوا من الكلمة هذه. أنا نقول شاءت الأقدار وطول ربي في الأعمار اللي قعدنا دخلنا الثورة وإحنا شبانا 18 سنة، حاج القادري على الأقل مني شوي، وعشنا لهذا. هذا فضل من عند الله سبحانه وتعالى. وفي أنا واحد كملت المسيرة في الجيش الوطني الشعبي حتى وصلت للرتبة هذه بتاع مقدم. هذه نعمة من عند الله والحمد لله. ملي دخلت الثورة دخلت السبيطار خطأ تبليسيت في جويي 56 ذراعي هذا وكسر راسي وبقيت لحي هذا حتى شفت الجزائر، عشت الاستقلال. واليوم هنا نحتفل بأكبر حاجة نوفمبر، الحمد لله نوفمبر، وعشنا ودينا وجبنا بكل شرف ونزاهة. أنا واحد من الناس كملت الجي تقريبا في 96 تقاعدت إلى آخره على عمر وكذا. والحمد لله. واليوم نحتفلوا بلاد اللي أعطيناها الدم وأعطينا حياتنا، والدينا أنا أبويا شهيد وخوتي شهداء ونحن ثلاثة قاعد. هذه نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى. ولهذا واش نقول كلمة نوفمبر سيمفونية العصر الرصاص لحنها والشعب وضع إيقاعها والمجاهدون وزعوها وعزفوها للأجيال جيل بعد آخر. وإحنا ما نقولش صنع شاركنا في هذه المعركة هذه المليون ونصف وكذا إلى آخره، وعشنا هذه الحاجة والحاجة بسعيد. ولهذا نشكركم أنتم أيضا. وماذا بيا تمشي معايا لداري تزيد ناقصوا شيء يشربوا قهوة وكذا، وخاصة صابرين. هاي تلقى صابرين تعرفها صابرين لا تسمي هذا صابرين شايف. لا. ولهذا نحمد ربي سبحانه وتعالى وكما الحمد لله. الآن الجزائر راها أنا مانيش راضي نقول لك على شبابنا، شباب شوية. احنا الآن الجزائر في أحسن رواق.
ما هي الرسالة التي توجهها للشباب؟ الرسالة الموجهة للشباب ما هي؟ لماذا أنت غير راضي؟ ما هي الرسالة لا، التي توجهها للشباب؟ الشباب نصيحة. ينتقد، لكن النعمة ينتقد في البلاد. في البلاد. واحد ينتقد رئيس، ما نقبلش انا، مش نزكي في الرئيس، لا اي رئيس كان، اي كان، وخاص. والحمد لله رب العالمين هي البلاد حكمها بومبدين كلنا بكذا، ولا الرجل هذا. والان الجزائر راكم مثقفين وتتبعوا الى اخره في احسن، ولكن الشباب ما هوش راضي. وعلاش لا؟ ما يقتنعش رغم مثقفين وكذا الى اخره. الانسان حتى البشر في يولد يخرج كذا 20 يحب يغنى في حال، أو واحد مثلا لبس عليه وكل شيء الى اخره، وحقيقه يجي يقول لي يقول لي انتم المجاهدين صور للدوله كلها يا ابني لا. نحن 7 سنوات وإحنا ناكل في الحشيش. هو راجل وراس بنتي لا وصلنا ناكل الحشيش، وصلنا ناكل الجيفه. فهمتوا ولا لا؟ أنا في 56 تسلكنا 48 ساعة ما لقينا واش ناكلوا، لقينا جمل ميت قصينا الأرض وناكلوا فيه إلى آخره. ولهذا إذا الرسالة الموجهة من خلال المجاهد البطل المكافح البطل بشير هيبي للشباب: القناعة ثم القناعة، النضال، السعي للتغيير للأفضل لجزائر جديدة، جزائر منتصرة. ممنوع المساس برموز سياسة، نعم، ممنوع المساس بالتاريخ، ممنوع المساس حتى بالمجاهدين أيا كان. لا مش المجاهد، لا الكل. فهذا تاريخ، هذه يعني ثورة عظيمة ممنوع المساس بها. إذا الرسالة الموجهة لشباب الجزائر ها هي كانت معكم من طرف المجاهد بشير هيبي. شكرا على استقبالك الرحب لنا، أنت غني عن التعريف. حضرتي لي قداش من نشاطات، وكانت شهاداتك جدا رائعة مسجلة عندي صوت وصورة. الحمد لله، بارك الله فيك. لا أنا ما عنديش مزية، كلها كل خير. أنا هذا مذكرة، هذه مذكرات تأخرت ما كتبت. نموت كما أردتم. شاهدوا العنوان. هذا هنا يقولوا لي وش الكلمة هذه وش تقصد بها؟ هم ما همش عارفين والله لا علماء. ولهذا العنوان، بالنسبة للعنوان هذا عنوان جد رائع، عنوان مؤثر يعرفه إلا الجزائري الحر الأصيل الوطني الأصيل. لن نموت كما أردتم. بارك الله فيك، شكرا لك. بارك الله. إذا أيضا نحن الآن مع المجاهد البطل الحاج القادري سعود مباشرة من بلدية صفصاف الوسرة. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، جزاكم الله كل خير. تصريح بسيط بمناسبة 1 نوفمبر الذكرى 70 لاندلاع الثورة التحريرية الجزائرية، ماذا تقول لنا في هذا اليوم المبارك؟ السلام عليكم. نحييكم ونشكركم على التكريم اللي ركبتنا به، وتكريم مش تاع المجاهدين، تكريم تاع ثورة عظيمة، تكريم تاع 1.5 مليون تاع شهداء، تكريم تاع 132 تاع استعمار، تكريم تاع رجال وحراير قدموا الجزائر ما عليهم، اللي المرأة الجزائرية لعبت الدور العظيم، لقيت تستاهل الرصاص، فجرت القنابل، دخلت السجون، وحضرت 1.5 مليون تاع شهيد حضرتهم. كان عندما يجي طالع ولدها للجبل تطلق زغروتها، تطلق زغروتها حتى المعنى تاعو تلحق سوريا، واذا سقط شهيد تطلق زغروتها اخرى. وحضرت 1.5 مليون تاع شهيد قدمت الجزائر، وما زالت محضره 1.5 مليون اخر، ما زالت محضرات. اليوم الشيء اللي نقولوه اليوم نقولوا للشباب: الجزائر امانه في اعناق الجميع. الشباب عليه العلم خاص، الحمد لله الجزائر اليوم في يد امينه،
وبين رجال الأمناء إن شاء الله. وهذا وتحياتي تحية الجزائر. بارك الله فيكم. بارك الله فيك، شكرا. المطار الخاص الحمد لله ديال الدولة الأمينة وبين رجال الأمناء إن شاء الله. وهذا وتحياتي تحية الجزائر. بارك الله فيكم. بارك الله فيك، شكرا. ذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. هذه الذكرى لازم نبلغوها إلى الأجيال الصاعدة، بما أنها هذه الثورة ما جاتش هبة ولا كذا، جات دم الشهداء والمثابرة نتاع المجاهدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. نحن المكتب البلدي للاتحاد العام للمجتمع المدني لبلدية صفصاف اليسرى، ومنا وكافة مواطنين بلدية صفصاف اليسرى التحية والتقدير والإكبار للمجاهدين الأفاضل الذين شرفونا اليوم في هذا التكريم بالذكرى 70 من اندلاع الثورة التحريرية. نحن الحقيقة إنما هذا التكريم تكريم للأجيال. التكريم هذا يعني عمل قليل بالنسبة لما قدموه من أجل هذه الأمة ومن هذا الوطن، وإلى اليوم الحمد لله إنهم واعون ويقظون وينصحون المجتمع كي لا يفرط فيما حققه الشهداء والمجاهدين الأفاضل. نحن المركز البلدي للاتحاد العام للمجتمع المدني في الحقيقة والواقع نحن فخورون جدا الفخر بهذا التكريم، ومنا نشكرهم كثير الشكر. بارك الله فيكم، والمجد والخلود للشهداء الأبرار. باسم المجاهدين يعني بشير وأمثالهم، وباسم التنسيقية الوطنية لأبناء الشهداء نرحب بعمي بشير والمجاهدين ككل، والسيد عبد القادر سعود زميلي على كل حال، كنت نخدم انا وياه في وقت مضى، ربي ان شاء الله يطول في عمره ويستر. وعمي بشير قال لنا كلمه، قال الشباب ما هوش راضي، لكن الشباب هذا كان ضاق مراره الاستعمار. انا كنت صغير على كل حال، ما خلاني في 8 سنين ولا ما باليش، كان ضاقوا مراره الاستعمار، كانوا ياكلوا الحشيش ويقولوا الحمد لله يا ربي. قاعدين مع المجاهدين وبياتنا وجدادنا، وهذه شرف لهذا الوطن، الوطن الغالي العزيز. كان تكريم للشهداء أول نوفمبر. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد راح نقول كلمتين بعد. أولا يرجع فضل ربي سبحانه وللشهداء اللي ماتوا من أجل هذا الوطن، ويرجع الفضل للمجاهدين اللي هما تسبوا لنا الانعتاق من فرنسا الحقودة. يوم المدرسة الابتدائية الزيجية محمد الأمين إحياء ذكرى 70 لاندلاع الثورة التحريرية، وكان اليوم لنا الشرف العظيم أن التقينا بالمجاهدين منطقة في عقلة أحمد بلدية صفصاف اليسرى. اليوم كذلك حضور في مسرحيات وأنشطة لدى تلاميذ المدرسة، وحضور كذلك مع حضور أولياء التلاميذ والمجتمع المدني مع حاضر، ونقدم لهم جزيل الشكر. سطر زيدية الأمين بمناسبة الذكرى 70 لاندلاع الثورة التحريرية الكبرى، احتفالية في منطقة أحمد صفصاف اليسرى، مناسبة في نظمتها المؤسسة بحضور المجاهدين، المجاهد الكبير عمي بشير والمجاهد